كيفاش راح تروحي لو كان؟ السلام عليكم. هاك تشوف فينا رانا متى تاع الصباح، البارح بيتين في مكة، الشعر راح. واش تقابل ال bagage.